لك لحظة، نطلب المدام. اطلب صاحبي. بطيت عليها. يسوني. خاطر هذا يسوني صاحبي. لا عاد c'est pas normal يا ولدي، المدام ولات تتكلم بالعربية. مرتك؟ ايه، قالت لي رصيدكم غير كافي لإجراء هذه المكالمة. normal تو هذه؟ ومرتك في تونس ولا في قطر؟ يا ولدي مرتي. شو هذا هو صاحبي. صاحبي نقول لك حاجة. ايه قول. ما نعرفش وين نعرفك أنا. من قبيل نشبه عليك ونعاود. يا اسفنجة يا اسفنجة، اسمع، جيت انا وياك صاحبك، شنو هذا الكلام؟ Possible شيفونا جينا مع بعضنا. bien sûr. أوه. هكا. اي قب قب صاحبي قب. يا زيني انا. بالله يا ولدي هي هات. ما عادش نجم بالزيف. لا لا حد. نرد لك الاعتبار. لا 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 صراحة صعب نقول لك حاجة، أنا باش نقبو وباش نقلب، تعرفش علاش؟ على خاطر قالك يا سيدي باش يسكروا البارات. يا نعم، ريت كل حاجة فيها بار باش ينحوها. يا ولدي تسمع في الحديث الفارغ، اشاعات مغرضة هذه. هاي معناتها توا سامحني، البار لمان باش يتنحى، وين باش نتلموا؟ وين باش نحكيو؟ وين باش نتناقشوا؟ وين؟ هذا كلام وبربي سامحني، اخطانا من البرلمان. قول اخويا مش نروح بازل رئيس الجمهورية الجديد هذا new. ها؟ سمعني. بالله هذا شنو ذنبه مسكين؟ اسمعني شوفونا عاد ما تخلينيش نغلط انا، ما تقوليش الرئيس الجديد نتاعنا عنده علاقة بالبار زاد هو. اسمع يا ولدي bien sûr عنده علاقة بالبار، هو ثم رئيس جمهورية في العالم ما عندوش علاقة بالبار. انت هذاك بالله سامحني، هذا الرئيس الجديد new كيفاش يخطب علينا؟ معناتها ماهوش باش يقول ايها المواطنون ايتها المواطنات انا ابن تونس البار. Impossible. كيف نحيو البار؟ هكا مصيبة هي. Impossible كان نحيو ابن تونس البار. حتى كان يا صاحبي عداوة في الاخ بار يردوا له ابن تونس البار يحطوا له. يعطيك الصحة، جينا هاجي بربي على ذلك. سامحني بالله نحب نقول لك حاجة. تفضل. عرفت انت ابن تونس البار؟ ايوه. هذاك يا صاحبي كيف يعدوه في الاخبار؟ يبي يعاود لنا. اسمعني، هيت الاخ بار. هاي افصلها عندي تو. شنو باش ينحيو الاخ ولا البار؟ اعطيني انت مخك، اعطيني حياة عمرنا عايش من هكاك اخ وبار. تفضل. نقول لك حاجة، يذول فيكم كل في مخك انت يا صاحبي، لا ينحوا لا الاخ لا البار. يرحم بوك. يخلوا الاخ على روحه والبال على روحه. يرحم بوك. كل واحد يصنع جو. صحيت صاحبي مرزي، هذه شفت فيها. عمال اللي مقلقني يا صاحبي. ايوه. خايف لا ينحيونا الاخبار والاذاعه الوطنية. شو دخل الاذاعة يا ولدي؟ اوه ماكش normal انت يا ولدي، كان ينحيونا الاذاعة الوطنية معناتها ينحيونا عبد الحليم وقت اللي يقول جبار. والله هدي ايطاليا سمعتك بالصوت هذا. نقول لك حاجة يا صاحبي، Mondialisation و crise mondiale والشيء وصل روما. فهمت اللي ايطاليا نحاولها البار. لا عاد لا عاد، ايطاليا بكلها بتاع توتي. يا ودي انا توتي وانا توتو، ايطاليا نحاولها البار لسكوني. ما وينك انت؟ وسامحني بربي، هذاك بار لسكوني، بار هذاك يا ودي فتقنا من بعضنا في لامبادوزا، تتفكروا ولا؟ نتفكر. اي سامحني، طلعنا هذوما كي نحولهم بار لسكوني، وين باش يتلموا هما؟ وين باش يتلموا؟ يتلموا في بار شالونة. بالله؟ براس امك ناقصين، احنا ناقصين يزيد يجونا لساعة بار شالونة، حتى كان يجيبوا شربوا معاهم نحكيو. ايش يفولنا؟ راجع عشيري ونعرفوا كيف. ركز لي تو، نحن مش هما قالوا باش ينحوا البار. ايوه. ايه، ما عادش عندنا ساحة بار شالونة، تولي عندنا ساحة شالونة. اسمعني. Oui. وعلاش شالونا يا اخي؟ احنا شحال عملنا؟ شكون انا متحلم؟ ما مش شيء خاطرني، انا مش راجع لبلاصتي. ايوه. ولا خاطر قلت لي بار شالونا ولا شنو؟ اسمع، تفرجت في الطرح البارح تاع البار شالونا؟ شفتك ميسي، ميسي تسمع حسي مش normal يا ولدي. سلبت بالاول، سلبت بالثاني، سلبت ما عادش تسلت بيا برشا صاحبي. ويعمل هكا ويشوط الكرة تجي في البار، ضربت على البار وهبطت، قعدت الكرة تبامبي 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 مش normal. تعرف بعد ما بامبيت الكرة مش normal، الكرة في مخها. شوفونا. نعم. انا يقول الكرة كي بمبت وقت اللي جيت على الحشيش يا صاحبي. اسمعني، dans tous les cas انا عرفت علاش يحبوا ينحيوا البار من الكورة زاد. حسن. خاطر كي ينحيوا البار من الكورة ما عادش يولي ثما جول، يوليوا يلعبوا ويرتعوا فيها وحدهم وما عندهمش شكون شد لهم goal. Voilà. Stop stop، سامحني لحظة يا اخي. شوفونا تو، فرضنا عنا احنا معنا ال terrain. عندنا terrain. ونحو منه البار. ايوه. ايش يقعد في ال terrain؟ مش الحشيش؟ ايه؟ هيك اقعد، ما هو الحشيش يسرح. ايوه. والتحرير يجيب. ايوه ça c'est vrai. Ça c'est vrai. بربي سامحني، انا ماشي. إيه. ما لقاش عندك هكا numéro شرطة النجدة؟ انا في بالي نحكي مع صاحبي يشوفونا ويقول لي انا ميسي، ما لقاش عندك يا ميسي. قضية قول لي numéro شرطة النجدة فيسع فيسع. 197. لا يرحم ابوك هذيك. ليش؟ لحظة عشتي لحظة. لو لاباس صاحبي؟ لا لاباس، ثم واحد بجنبي باش نغجمه. ايه. قلت عاد شرطة النجدة جاية جاية، فهمت؟ آه. نكلمهم انا خلي يهزوني، فهمت خويا؟ نقول لك حاجة شيفونا. ايه خويا معاك. غلط، numéro شرطة النجدة ما عادش 197. ما قضية؟ ولا 198، ويظل لي انا هو اللي باش نخسر. لا عاد خويا هذا كلام. ليلتك زينة، مروح للدو. حاجة كي تزيدها بار تولي بلاصة. آه. أوه. بس يمشي على روحه. فرحات هنينا وجعفر القاسمي، تحية كبيرة. آه.